اليوم بدنا نساوي باقة مارشميلو. هدي هدي هدي، طلعي فيهم طلعي فيهم. ونحن وعم نساوي الباقة بدنا نسأل شغوفة أسئلة. شو اسمك انتي؟ شغاف. شغف. طيب يا شغف، شو لونك المفضل؟ Pink. Pink؟ مين أكثر حدا على ال social media بتحبيه؟ أنا؟ يقبرني. أول شي بنجيب هاي، نجيب هاي المارشميلو. برافو، ننزلها لهون، صح ولا لا؟ نزلها هون. هيك هيك كيف صارت عنا يا شغف. وهلا بنجيب هاي الصغيرة بنحطها هيك، بعدين بنحط مارشميلو من هون ومارشميلو من هون، صح؟ صح. يلا. ماما ماما، أنا عم بعملهم قلب. لمين هذا القلب؟ لل guys مو؟ لل guys. وشغف بدها تغني لكم غنية، يلا غنينا. عرب الحلوة نحن اليوم جينا غنينا غني شبكنا ايدينا. لا مو بكرة، السنة الجاي، صح؟ السنة الجاي بدك تروحي على الروضة. بدنا نروح ونهدي شوي. Guys، شو شو اشتريت أكلات طيبة بدي طعميكن أنا. ليكم. بعدين جبت هاي لحسن. هلا بنجيب هاي الورقة الشريطة. هاي الشريطة مو؟ شوفوا كيف لزقناها. هلا بدنا نطبق مع الورد. باقة الورد. أنا عندي لابوبو حمراء. ورد لابوبو حمراء جديدة. جديدة، شوفوها، شوفوا شو حلوة صارت، شوفوا كيف صارت عنا باقة الورد. إذا حبيتوها حطوا like و حبكم كتير كتير، وبشوفكم. Bye bye.